السلام عليكم ليكيب وصحة فطوركم. واش نقول لكم، راهي تخلطت ما بين لي كلوب تاع الاوروبيان اليوفا لا فيفا. شكيت انا رمضان غلبهم كاع وصاي ولاو غير يطرشوا. فوالا هم خرجوا لنا نوفيل كومبيتيسيون لا سوبر ليغ اوروبيان. هذه لا سوبر ليغ اوروبيان سي بور كونكورونسي لا ليغ دي شامبيون. شكون اللي داروها؟ سي لي كلوب ريش، لي كلوب المعروفين كيما الريال وكونسول، وهذه بور يديروا كيما يقولوا كونكورونس لا ليغ دي شامبيون. حصل شكون هاد لي كلوب اللي داروها البارح اللي بينوا رواحهم؟ سي كاين 12 ايكيب، منهم 3 تاع لاسبان، الريال، البارسا والاتليتيكو، 6 تاع لونجلتير اللي يعطولهم البيك 6، ارسنال، تشيلسي، سيتي، يونايتد، توتنهام وليفربول، 3 تاع طليان لا يوفي والانتر وميلان. هادو اللي بينوا رواحهم، علما باللي هاد البروجي هذا تاع لا ليغ اوروبيان راه اكزيستي عنده عوام. في 98 جبدوهم من 98 ولا من 95. اشاك فوا يديروا به الشونطاج لا فيفا، enfin اليوفا ولا فيفا. هي افير دراهم، هي كلش دراهم. ومنهم سورتو الريال ميلان اللي كانوا متحمسين باه يديروا في هذاك الوقت. مي كي كانوا يتفاهموا مع اليوفا كيما بكري، باسكو كانت ماشي لا ليغ دي شامبيون، كانت لا كوب دوروب دي شامبيون، وكان كاين كل بلاد فيها كل بلاد ان سول كلوب يمثلها. ومن عاد طورت لا ليغ دي شامبيون ولاو بالربعه، وهذيك تسمى يسكتوا فيهم حتى كل خطره الاخرين يخرجوا لهم شونطاج حتى لدركا مع الكوفيد كومبارازا. حصل المهم بانوا 12 ايكيب اللي قلت لكم عليهم، وهو في البروجي نورمالمون يكون كاين 20 ايكيب، 20 ايكيب من لي ميور ايكيب تاع لوروب، من كل لوروب، باه يديروا ميني شامبيونا ولا تسمى بيناتهم، شغل لا ليغ دي شامبيون بيناتهم على العام. تبدا في اوت وفي لا فينال في جوايه مي، اللي يقسموها على دو جروب، يديروا دو جروب تاع 10 يلعبوا الي روتور، لي 10 يلعبوا الي روتور، ولي 3 بروميي تاع شاك جروب يطلعوا بليس لي 4 و 5 تاع شاك جروب يديروا ماتش باراج بيناتهم باه يولوا 8 ويلعبوا الكار دو فينال. علما باللي يولوا يلعبوها غير بالجور دو سومان بلا ربع، باه يقعدوا يلعبوا مع في الشامبيونات تاعهم. فوالا مخلطه شويه. المهم يعود كاين 28 دات، 28 تسمى يوم ولا 28 سومان يلعبوا فيها. اسكو يلقاو الوقت ما يلقاوش، ما على باليش. بور لو مومون كاين لي زيكيب الموند كيما البايرن كيما دورتموند قال لك لا حنا ما نلعبوش باسكو هذه لا كومبيتيسيون درك تقتل لو فوتبول. البي اس جي تاني باسكو سي ان كلوب ريش وكاع، بي اس جي تاني قال لك انا ما نشاركش. بي اس جي ليون في فرنسا، بتاتر مع الوقت في البرتغال ولا بورتو ولا كاش حاجه. المهم يحوسوا على 20 ايكيب، شكون اللي راح يترشحوا، بصح على يكون عندهم الدراهم. هذه هي باه لي ريش يقعدوا ريش ولي بوفر يقعدوا بوفر. ولا كومبيتيسيون بيان سور تبدا اون 2022. تسمى منا لهذاك الوقت اسكو هذا البروجي ينجح ولا يتفاهموا مع لا يوفا ويصيبوا كيفاش يعاودوا يقسموا دراهم. باسكو علما داروا لي ستاتيستيك الى يديروا هاد لا كومبيتيسيون لي كلوب اللي يلعبوا فيها، لي 20 كلوب 20 كلوب يلعبوا فيها، يتقاسموا بيناتهم بون على حسب اللي يربحوا لي هذيك بيناتهم 5 مليار دورو. 5 مليار دورو كومباري مع لا ليغ دي شامبيون. كاين 32 ايكيب ماشي 20 ايكيب، كاين 32 ايكيب من يبداو لا كومبيتيسيون ويتقاسموا بيناتهم. اليوفا تعطيهم 2 مليار دورو، تسمى الفرق بيناتهم 3 فوا بلوس. تعرفوا لي كلوب ريش علاهم حابين يديروا هاد لا كومبيتيسيون بيناتهم. نشوفوا باللي تاني دركا هاد الفوتبول راهو إلي اون طران ديفولوي. كنا اللي يعرفوا بكري اللي كانوا يتبعوا بكري الفوتبول، كل بلاد تلعب مع لي جوار تاعها، لي جوار تاعها عندهم غير 3 جوار ايترونجي. تسمى الى الريال يلاقي يكونوا او موان 8 جوار اسبانيول وماكسيموم 3 جوار ايترونجي في التيران.
ومع كيبدا الفوتبول الى ايفولي لاري بوسمان هذاك اللي دار بيك تلعب اوطون جوار كيما تحب اترونجي. عام لا بروميير فوا الانتر دخلت 11 جوار ما كانش واحد فيهم طلياني. بون دا شوكات هذاك الوقت شوكات لي بلو نوستالجي. مي لا كومبيتيسيون هذه هي الناس والفت تسمى الناس والفت ولاو كاع ارسنال هذه في كل ايكيب دركا في كل ايكيب كرون كلوب تلقى 5 6 7 ماشي من البلاد تاع في روحها. ميم لي بروبريتير في رواحهم ماشي لي بروبريتير تاع لي كلوب هادو ماشي زعما من البلاد. في الانجليز بيك سيس معظمهم ماشي تاع الانجليز. ارسنال امريكاني، تشيلسي روسي، سيتي من ابو ظبي، ليفربول امريكاني، يونايتد امريكاني، توتنهام ما على بالهمش وصح ما على بالهمش. ف لي جوار ما يعرفوش البريزيدون البروبريتير، يعرفوا البريزيدون. انا واحد من الناس كنت حاسب البريزيدون البروبريتير كان دائما يقعد فرطاس، جو فرطاس تاع اون دافير معروف، كنت حاسبه هو البروبريتير. او فان كونت نو، بروبريتير ماشي ميم با عايش في الانجليز، ما يعرفش ميم با الفوتبول، ما يعرفش ماشي وقيلا ما على بالوش ميم با بلي عنده ايكيب اسمها توتنهام. لي جوار كون لي جوار في روحهم ما يعرفوش ويتشوف تشوف بلي الفوتبول ولا بيزنس ولا غير دراهم. ماشي كيما دركا ولات لي كلوب ريش كونت لي كلوب هيستوريك. و كي نشوفوا دركا دومي فينال تاع ليغ دي شامبيون كاين ثلاثه ريش. تسمى ريش مين نقول لكم باه نقول لكم بلي لي بروبريتير يسون خارج ماشي تاع البلاد. بي اس جي قطر، سيتي دبي، و تشيلسي الروس. غير واحد هيستوريك بصح يلي ريش الريال. المهم نعاودو نوليو السوجي تاعنا هذه سوبر ليغ اوروبيان. اسكو حاجه مليحه بالك من قلت لكم راه الفوتبول اللي يفولو. تما دروك نولو نشوفو بلوس دو ماتش بارسا يوفي الريال ما على باليش ليفربول ولا كش حاجه. ماشي نستناو عام ونشوفو في لا ليغ دي شامبيون. هادو راح يولو كل سمانه تولي تشوف ديربي ولا تشوف كلاسيكو ولا تشوف ماتش اللي تشوفو خطره في العامين. انا بور موا هادي اسكو نولو دائما نتبعو بالك نملو حنا ثاني نملو. هاي تولي تكره. هاي بكري كنا نستناو كلاسيكو، تسنى الريال البارسا تقول لا هذا هو الماتش. دركا تولي كل سمانه تشوف ماشي كيما كل عام. علما بلي تاني بلي المارشي هما يفيزو المارشي ازياتيك، لاشين والبلدان اللي حداها مليار، ولي زاسياتيك هادو يحبوا جديد. قاع يتبعوا مانشستر، قاع يتبعوا ليفربول، قاع يتبعوا الريال. هذه هما كي يكون حاجه جديده يتبعوا يقول لك الو فيها دراهم. لي دروا تيلي ولي سبونسور وكل شيء لا بوب وهذيك لي بروميير زاني بالك تنجح بصح. هما لي كلوب ريش يعاودوا يزيدوا يطلعوا، ولي كلوب بوفر ما كاش. واش يولوا يلعبوا لا ليغ دي شامبيون؟ صح واش تشوفوا نتوما؟ تشوف فولام كونتر غينغون ولا تشوف ماتش كيما نقولوا البارسا كونتر ما على باليش انايا تشيلسي؟ انا باينين واش نشوف. زيد عليه كيما البي اس جي ما حبش يدخل معاهم يقول لكم بون نربح لا ليغ دي شامبيون. بي اس جي مش عارف انا بي اس جي كونتر كروتون ولا حاجه باقي يربح، يجي دار يربحها. ضحكوا شويه. خالتي واش نقول لكم او ميم طون كاينه ثاني اليوفا ولا فيفا ماهمش رايحين يقعدوا هكاك. هما ثاني مدابزين بين راهي مخلطه بيناتهم. اليوفا ولا فيفا قال لك باغ اكزومبل اليوفا قال لك الى هادو يلعبوا لا سوبر ليغ ما يلعبوش الشامبيونا وما يلعبوش لي كوب دوروب. ولي جوار اللي يلعبوها يتعاقبوا. ميم لا فيفا قالت لي يلعب الجوار اللي يلعب راحوا، حتى قالوا الجوار اللي يلعب هاد لا كومبيتيسيون ما يلعبش مع ليكيب ناسيونال تاعو. حنا نشوفوا دركا الى بون با يتفاهموا كلشي ويديروها. اسكو مليحه لينا حنا كيما كافريكا ولا البي ايميرجون مليحه لينا ولا لا؟ باسكو دركا لي كلوب هما اللي يولوا يحكموا خاوتي. ويولي كاين لي ماتش معمره ديجا رايحين يديروا 28 ماتش زياده ديجا الوقت ما كاش، راهم يلعبوا كل 3 ايام 28 ماتش زياده. وقتاش لي زيكيب ناسيونال يلعبوا؟ ولا يديروها لنا كيما لا فرانشيز امريكان.
وما يكون الملكانه بن عمي يلاقي تكون الدراهم. سي ليزامي هما اصلا سي ليزامي اللي كانوا حابين يديروا هاد لا فرونشيز كيما الباسكت كيما الانبي. باه تما لو كلوب يولي يحكم في الجوار، الكلوب يولي يحكم في الجوار. يقولوا في الباسكت توني باركر تاع فرنسا ميور جوار من كان وقتو، الكلوب تاعو يقول له ما تروحش تلعب مع ليكيب ناسيونال تاعك، ما كانش ينجم يروح مسني لي كونطرا وكل شيء. هم رايحين يديروا لنا هكاك. هذه تقتل وقيلا لي زيكيب ناسيونال. وما تمل ما بحنا تمل الشعب يمل يفايت بلازي باسكو سا فا باناليزي لا كومبيتيسيون. وتقتل لي بتي كلوب، لي بتي كلوب تقتلهم ما يولوش كاين ما يتبعوش فينونسييرمون باه يربح دراهم. ومين تقتل لي بتي كلوب تسمى لي طالون لي جوار اللي يخرجوا ما يبانوش تعاود تقتلهم هما ثاني. تسمى سي كوم اون بيراميد هذه تبني هذه. بون راني نقول انا في رايي سي الله اعلم. حصل ثاني انا واحد من الناس اللي كبرت مع لا ليغ دي شامبيون، كي نسمع لا ميوزيك تاع لا ليغ دي شامبيون اخويا نفرح. دونك اسكو رايحين يخرجوا لنا نوفيل ميوزيك تاعهم ولا ما على باليش. اون توكا خالتي يعني غالبني رمضان ثاني. خالتي تهلاو في رواحكم. واش نقول لكم بنا لهذاك الوقت كاش ما ندير لكم نوت فيديو. السلام عليكم خالتي.